أهلا بيكم في حلقة جديدة من بودكاست أسرار الفريلانسنج مع ماندو. في الحلقة دي هنتكلم عن ال AI وتأثيره على الفريلانسر. يا ترى هل ال AI خطر عليك كفريلانسر وهيقعدك في البيت ويخليك تفقد شغلك، ولا ممكن يبقى بالعكس، يبقى هو سلاح تقدر تستخدمه علشان تحسن من شغلك وتشتغل أكتر؟ هنتكلم عن كذا فكرة ليها علاقة بالموضوع دوا. أتمنى الحلقة تعجبك لو أنت فريلانسر شغال في مصر، لو شغال في السعودية، لو شغال في الكويت. الحلقة دي مهمة جدا ليك وأتمنى أنها تعجبك. طيب، في ناس بتسأل يا ترى أنا هفضل طول عمري أشتغل لوحدي، ولا ممكن يبقى معايا تيم يساعدني ويخليني أبقى مش مجرد شخص شغال لوحده، بل أقدر أقول شركة صغيرة شغالة مع بعض. طبعا في ناس بتقدر ان هي تتواصل مع اصدقاء ويعملوا تيم، لكن دلوقتي بقى في مقدورك ان انت تعمل تيم من خلال الاي اي تولز المتاحة لينا كلنا النهاردة. طيب، خلينا نتكلم على دي الافكار الاساسية اللي هنناقشها النهاردة. اول فكرة هي ليه الاي اي فرصة ذهبية لاي فريلانسر عربي النهاردة. ازاي تقدر تستخدمه في يومك من اول تنظيم شغلك لحد تنفيذ التاسكات نفسها اللي انت مطلوب انك تعملها. ازاي الاي اي ممكن يساعدك تجيب عملاء اكتر وتزود دخلك. واخر نقطة، امتى الاعتماد عليه ممكن يبقى خطر، وازاي تقدر توصل للبالانس الصحيح ما بين انك تحقق احسن استفادة من الاي اي وان انت تتجنب اي مخاطر ليه. طيب، خلونا نبدأ بنتكلم عن تعريف بسيط. ايه هو الاي اي؟ الاي اي عبارة عن تولز ذكية بقت متوفرة النهاردة تحت اسم تشات جي بي تي أو جيميناي أو كلود أو وات ايفر التول اللي أنت بتتكلم عليها. التولز دي بتقدر إن هي تخليك تنفذ نفس المهام اللي كنت بتعملها زمان في وقت طويل في وقت أقصر بكتير. كمان بتقدر تساعدك تفكر، بتقدر تديك بداية لشغلك، بداية مقال، بداية كود أنت هتكتب كود، بداية تصميم وهكذا. وبالتالي بقى فيه تاسكات كتير قوي كانت بتاخد مننا ساعات زمان، دلوقتي بالاي اي نقدر نعملها في وقت قصير جدا. ودي الميزة الرئيسية اللي احنا محتاجين ان احنا نتعلم ازاي ان احنا نستفيد منها. وطبعا زي ما احنا عارفين ان الفريلانسنج من اكبر مميزاته هي المنافسة الكبيرة جدا. انت كفريلانسر عندك منافسة كبيرة جدا من ناس شغالين في كل انحاء العالم. وبالتالي كل ما قدرت ان انت تحسن جودة شغلك وكمان تسرع الشغل اللي انت بتقدر تعمله، كل ما ده اداك فرصة ان انت تنافس وتبقى فريلانسر اشطر. تخيل معايا مثلا ان انت محتاج تكتب بروبوزال لمشروع، عايز تقدم على بروجكت على واحد من مواقع الفريلانسنج زي ما اتكلمنا في حلقات قبل كده، وقاعد تفكر وتكتب وتعدل وبعدين ترجع تبص تلاقي انه مش متأكد الجرامر بتاعك كويس او الطريقة اللي كاتب بيها كويسة. دلوقتي الاي اي يقدر يساعدك تكتب البروبوزال، وزي ما يمكن انا كنت اتكلمت قبل كده، فري اب وورك عندهم اي اي اسيستنت جوه الويب سايت اسمه اوما. تقدر ان انت تخليه يساعدك تكتب البروبوزال، تديله الافكار الرئيسيه وهو بيكتب لك بروبوزال كامل بكل التفاصيل، وتقدر ان انت تعمل تعديلات بسيطه في البروبوزال دوا او تشيل حاجات تحط امثله، لكن بيوفر عليك وقت جامد جدا كان ممكن تضيعه في كتابه البروبوزال. طيب، خلينا بقى نشوف ازاي انا كفريلانسر اقدر استفيد من الاي اي في يومي. يا ترى هستعمله ازاي في يومي العادي بتاع الشغل؟ اول حاجه، الفريلانسر يقدر يساعدك ان انت تنظم وتدير شغلك. واحده من التولز دلوقتي في براوزر اسمه كوميت. كوميت ده بتقدر ان انت تنزله على جهازك، وبيقدر ان هو يفلتر لك الايميل بتاعك، يعمل لك تصنيفات جوه الايميل بحيث يحط لك الحاجات المهمه الارجنت في تبويب لوحده، الحاجات اللي مش مهمه قوي لوحده، وهكذا. ويوفر عليك وقت كبير قوي ممكن تكون كنت بتضيعه في ان انت تبص على الايميل وتقعد تشوف ايه الرسائل اللي محتاج اقراها وايه الرسائل اللي مش مهمه جدا. كمان تقدر تعتمد على الاي اي في ان هو يكتب لك التاسكات بتاعتك. على سبيل المثال، عايز تعمل فاتورة تقدمها للعميل علشان شغل عملته، بدل ما تقعد تضيع وقت كبير في كتابة الفاتورة، بيقدر الاي اي يعمل لك هو
فاتوره جاهزه وتقدر ان انت تعدل فيها في اي حاجه انت عايزها، وبالتالي تسرع لك جدا الشغل بتاعك. طيب، لكن هل اقدر استعمل الاي اي في ان انا اطلع الشغل بتاعي نفسه؟ يعني انا كاتب، انا مبرمج، انا ديزاينر. بالتاكيد، ودي واحده من اقوى واهم الحاجات اللي تقدر انك تستعمل الاي اي فيها. اول حاجه، تعالوا نشوف لو انا كاتب، عايز اكتب مقال او بكتب موضوع. الاي اي يقدر يساعدني في ان هو يحط لي الاوتلاين للعناوين اللي انا ممكن اتكلم عنها. على سبيل المثال، انا وانا بجهز الحلقه دي قلت له ساعدني حط لي ايه اهم النقط اللي اقدر اغطيها لما اتكلم عن دور الاي اي في حياه الفريلانسر، فادالي نقط محدده اقدر اتكلم عليها. بعد كده انا بقدر اخد النقط دي واوزعها وارتبها واستفيد منها بشكل كويس جدا. كمان من قريب كنت بسجل حلقه مع ضيف من ضيوف البرنامج، والاي اي ساعدني ان انا اقدر اجمع بايو عن الضيف ده. جاب لي مقدمه عنه وجاب لي خبرته ايه وتفاصيل شغله، بحيث اقدر وانا بتكلم معاه ابقى عارف كويس جدا الشخص اللي قدامي ده اشتغل في ايه ونجح في ايه وعمل ايه. طبعا دي حاجه انا ممكن اعملها مانيوال، بس هتاخد مني ساعات طويله، فالاي اي يقدر يسرع القصه دي. كمان لو انت مصمم، دلوقتي في تولز تقدر تعمل لك الانيشال ديزاين او الانيشال او الفيرست درافت اللي انت عايزه. تقدر كل اللي محتاجه انك تكتب انا عايز اعمل تصميم مثلا لصيدليه، التصميم ده عايز استخدم الالوان الفلانيه وعايز اركز على الحاجات الفلانيه. بيديك انيشال ديزاين، تقدر ان انت تعدل في الديزاين ده، او تقدر ان انت بعد كده تاخد الديزاين ده وتعدل فيه سواء جوه فوتوشوب او جوه كانفا او وات ايفر التول اللي انت بتستخدمها. كمان لو انت مبرمج، تقدر ان انت تحط الفكره بتاعتك في واحد من التولز اللي بنسميها فايب كودينج، وتقدر تقول له انا عايز اعمل ايه بالظبط، وبيقدر يطلع لك حاجه سريعه جدا مميزه جدا ماشيه مع الفكره بتاعتك. وتقدر ان انت بعد كده لو انت مبرمج تقدر تعدل في الكود وتظبطه وتحسنه على حسب شغلك. وبالتالي نقدر نقول ان الاي اي يقدر دلوقتي ببساطه يديني 40 50 60% من الطريق اللي انا محتاج اعمله في التاسك بتاعتي، وانا اقدر احط بقى اللمسه بتاعتي. ابقى عارف بقى ذوق العميل شكله ايه، ابقى عارف ايه الحاجات الفنيه الخاصه اللي انا محتاج اركز عليها، وهكذا. بس الاي اي بيحطني على بدايه طريقي بشكل اسرع بكتير. كمان الاي اي بقي فايده او مساعده رهيبه في ان انا اقدر اتعلم. زمان كنت عايز اتعلم موضوع، كنت تقعد تدور على توتوريالز اونلاين، تقعد تدخل على فيديوز وتحضر فيديوز بالساعات. دلوقتي سهل قوي تجيب مقال طويل جدا وتديه الاي اي وتقول له لخص لي المقال ده. وهنا يعني احب يمكن اكتر تول مساعده في الحكايه دي تول عاملاها جوجل اسمها نوت بوك ال ام. بتقدر ترفع فيها اي ماتيريال انت عايزها وتقول له اديني المين كونسبتس او اديني الافكار الرئيسيه. كمان يقدر يعمل لك سلايد شو بالحاجه اللي انت حطيتها له، بحيث تبقى سهله في ان انت تفهمها وتستوعبها. ويقدر كمان يديك اسئله يشوف بيها يا ترى انت فهمت الكونسبت ولا لا. التول دي الحقيقه ممتازه لاي حد عايز يذاكر او يتعلم اي حاجه. نوت بوك ال ام، دوروا عليها وهي فري، تقدروا تعملوا بيها شغل حلو جدا. كمان الاي اي يقدر يساعدني ان انا ازود شغلي او اجيب عملاء جداد. يا ترى ازاي؟ اول حاجه اقدر ابص على البروفايل بتاعي على اب وورك او على freelancer.com او وات ايفر السايت اللي انا بشتغل عليه، واشوف هل البروفايل بتاعي مكتوب كويس، هل اللغه بتاعته كويسه ومشجعه للعملاء، هل انا ما عنديش مثلا ميستيكس في الجرامر اللي انا كاتبه او في كده. اقدر احطه في الاي اي واقول له حسن لي التكست ده او حسن لي النص ده وخليه يبقى شكله شيق وجذاب ومكتوب بلغه كويسه جدا. كمان يقدر يساعدني في كتابه بروبوزال، يقدر هو اديله الوصف بتاع المشروع اللي العميل حاطه، والاي اي ممكن يديني بروبوزال قوي جدا للمشروع ده. وزي ما قلت لكم اب وورك عندهم تول بيلت ان دلوقتي. وبعد كده اقدر انا اخد اللي هو كتبه ده، احذف منه الاجزاء اللي مش عجباني، الحاجات اللي انا مش حابب اتكلم عنها، احط امثله حقيقيه من شغلي انا اشتغلتها قبل كده،
وبالتالي لازم كمان تاخد بالك ان البروبوزال اللي بتقدمه لازم يبقى باين ان ده بتاعك انت، او ان هو انتاج بشري مش اي اي. لان في عملاء دلوقتي لما بيحس ان الكلام المكتوب ده كله اي اي جنريتد وان انت ما عملتش اي مجهود فيه، ممكن يرفض تماما الشغل بتاعك او ما يفكرش ان هو يتعامل معاك. فمهم قوي ان انت ما تستسهلش نقطه ان خلاص هو عمل لي كل حاجه وانا مش محتاج اتعب. لا، اتعب شويه، حسن الحاجه اللي هو عملها لك بحيث تبقى فيها اللمسه بتاعتك والطريقه اللي انت بتتعامل بيها. طبعا الاي اي يقدر يساعدك في الماركتينج. لو انت عايز تعمل ماركتينج لنفسك، عايز تكتب موضوعات ليها علاقه بمجالك، تقدر ان انت تطلب منه افكار وتخليه يكتب لك موضوعات تقدر تحطها على صفحتك على السوشيال ميديا، تحطها على لينكد ان، whatever الطريقه اللي انت عايز تستخدمها. كمان يقدر يديك افكار لفيديوهات تقدر تسجلها، لريلز تقدر ان انت تصورها، وكل ده بالموبايل سهل جدا. بس هو بيديك الافكار الرئيسيه والنقط اللي انت محتاج ان انت تتكلم فيها. طيب الكلام ده كله جميل جدا، لكن هل الاي اي كله مميزات؟ هل مفيش اي عيوب انا كفريلانسر ممكن لما استعمل اي اي بشكل كبير كده تضرني، او في حاجات المفروض اخد بالي منها؟ طبعا في. اول حاجه انك اكبر غلطه ناس بتعملها ان هي بتاخد الانتاج بتاع الاي اي وبتديه للعميل او بتنشره او بتستعمله بدون اي تفكير. لازم كل حاجه الاي اي يطلعها لك لازم تراجعها، لازم تقراها كويس، لازم تتاكد ان ما فيهاش غلطات، تتاكد انه ما فيهاش حاجه عكس اللي انت تعرفه، تتاكد ان اسلوبها ماشي مع اسلوبك ومع طريقتك ومع مبادئك. دي اول حاجه. الحاجه الثانيه، مش كل معلومات ينفع احطها في الاي اي، بالذات لو كانت خاصه بالعميل. يعني العميل مثلا عنده مشكله في الشركه بتاعته وعايز ان هو يحل المشكله دي، فانا باخد البيانات بتاعت العميل واحطها الاي اي واقول له دور لي على الحل. طبعا لازم حاجه زي كده تبقى معموله بمعرفه العميل وبرضاه، لان مش كل البرايفسي سيتنجز بتاعت الاي اي تولز بتبقى زي بعض. في حاجات فيهم بيقدروا ان هم ياخدوا الحوار بتاعك مع الاي اي ويستعملوه علشان يدربوا الموديل بيه وبالتالي يحسنوا جودته. مهم ان انت تعرف السيتنج دي موجوده فين وتقفلها لو انت مش عايز حاجه زي كده. كمان الاسلوب اللي الاي اي بيكتب بيه ممكن يبقى جينيريك، لانه تخيل ان مثلا فصل في المدرسه او في الكليه وعليهم كتابه، فكل واحد منهم حط العنوان بتاع المقال واداه للاي اي. ممكن جدا ان كتير منهم يبقى الموضوع المكتوب زي بعض، وبالتالي دي حاجه ممكن تعمل لهم مشكله. علشان كده زي ما قلنا بنستعمل الاي اي كمساعد، لكن مش بنعتمد عليه اعتماد كلي، لان ده ممكن يدخلنا في مشاكل. وطبعا مهم قوي انك تبقى متاكد ان الحاجه اللي انت بتستعملها مسموح فيها باستخدام الاي اي. يعني في مثلا في مدارس، في جامعات، في حاجات كتيره جدا بيبقى مكتوب بوضوح do not use AI، او بيسالك هل انت استعملت الاي اي في انتاج المحتوى ده او لا. مهم قوي تعرف الاي اي بوليسي بتاعت اي حاجه هتستعمل الشغل اللي انت طلعته بالاي اي او استعملته فيه، علشان ما تقعش في مشاكل وتتعرض ان انت تقع في مشكله سواء ليك او للعميل اللي انت بتشتغل معاه. وبالتالي الاي اي هو مساعد شخصي ليك، بتستعمله ببلاش او حتى لو بتدفع اشتراك شهري عشان تجيب البرو من اي حاجه فيهم، بس التكلفه بتاعته بسيطه جدا مقارنه بالفايده الكبيره اللي بيديها لك. مهم تبقى حريص وانت بتستعمل الاي اي، مهم انك ما تحطش بيانات مهمه في الاي اي او معلومات خاصه بالعملاء. عشان كده مهم قوي ان احنا يبقى عندنا نوع من التوازن ما بين الفايده اللي انا باخدها وما بين الخصوصيه او الحفاظ على الطابع الشخصي بتاعي. اعتقد ان احنا كده غطينا اغلب الافكار الرئيسيه اللي انا حابب اتكلم عليها. نقدر نحط 3 نقط نختم بيهم. اول حاجه، الاي اي ما هوش تهديد للفريلانسر، بالعكس هو مساعد شخصي قوي جدا. لو استخدمته صح تقدر ان انت تحسن بيه وترفع من مستوى شغلك. كمان تقدر ان انت تبتدي تستخدمه من النهارده. جرب لو انت عندك اي شغل مطلوب تعمله، جرب حطه في الاي اي وشوف ايه اللي يطلعه لك وخد الشغل وكمل فيه.
وطبعا ما تنساش تالت حاجه ان انت تحط لمستك انت الشخصيه او الانسانيه في كل حاجه الاي اي بيطلعها لك، علشان ما يبقاش في الاخر ان كلنا بنعمل شغل كوبي وبيست زي بعض. اتمنى تكون الافكار دي عجبتكم. لو انت بديت تستعمل الاي اي شاركنا، قول لنا لقيته مفيد في ايه، ولقيته متعب او مضر او خطر في ايه تاني. لو في افكار ما اتكلمناش عنها احب ان انا اسمع منكم. لو في موضوع او جزء من اللي اتكلمنا فيه النهارده حابين ان احنا نستفيد فيه او نتكلم عليه بالتفصيل، قولوا لي في الكومنتات وانا هعمل حلقات تانية. انا الحقيقه مهتم جدا بالاي اي وليا فتره مركز في الموضوع، بحاول اتعلم وبحاول اعرف، فاحب جدا يبقى في حوار بينا في الموضوع ده. ونصيحتي لو انت لسه ما دخلتش في الاي اي او ما عندكش اي فكره عنه، ابتدي، ما تاخرش استعمالك او معرفتك بالاي اي، لانه هيجي وقت قريب هيبقى الشخص اللي يعرف يستعمل الاي اي عنده ميزه كبيره جدا عن الشخص اللي ما بيعرفش. وبالتالي ممكن اللي يحصل انه مش الاي اي اللي ياخد شغلك، لكن الشخص اللي بيعرف يستعمل الاي اي تولز هو اللي ممكن ياخد شغلك، لانه هيقدر يبقى منتج وهيقدر ان هو يبقى اسرع بكتير جدا في الشغل بتاعه. اتمنى الحلقه تعجبكم. ما تنساش تسمع الحلقات اللي فاتت، ما تنساش ان انت تشارك الحلقه مع زمايلك. لو اي حد تعرفه شغال فريلانسنج ممكن يستفيد من الحلقه دي، اتمنى ان انت توصلها له. واشوفكم بخير في حلقه جديده من بودكاست اسرار الفريلانسنج مع ماندو. شكرا لكم.